نتظاهر ليعدلونا تسعيرة الراكب، يعفونا من الميكانيك، يحسوا فينا، لا ضمان لا شيء، ما عندنا شيء. نحن اذا بنوقع تصليح سيارتنا ما حدا بيوقف معنا، ما حدا بيساعدنا بشيء، دولة ما سائلة علينا. مطالبنا نحن واضحة، ينزل الدولار ويلغوا لنا المعاينة الميكانيكية والميكانيك.